بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين. هذه القصيدة تتكلم على النعمة وعلى النقمة نتاع الغاز و l'électricité وخيار الدين كما يقول صلى الله عليه وسلم النصيحة. يقول يا راسي يا راسي خذ النصايح والحكمة واجعلها في خاطرك ديما تدبير. ندو درس من المحاين يا كرمة، واللي جرب ما يسال عليه القير. الوقاية واجبة دايم ديما من المخاطر كلها حتى بالسير. وهذا الفصل صعيد جبنا له كلمة وبرد وثلج جليد في مطر وغزير. الكهرباء والغاز فيهم ذا النعمة وإعطانا نوعون فيها خير كثير. اعطانا ذا الضوء ينفع في الظلمة يرد الليل نهار مثال وتعبير. بعد النعمة الغاز ولا لي نقمة، دبر عني ما عرفتش واش ندير. جبتو بيدي كان قالي بالسومة، وما نحسب الحبيب يخدعني بالخير، وما نحسب الحبيب يخدعني بالخير. اقدرني في النوم ناوه للحومة، وكي نتفكر راه عقلي فيه حير. راحوا بلا وداع معتها هزمة، ما وصاني ما دريتش هاك يصير. أوليدي وبنيتي وابوي وامه وعرايس عرسان للسعشا والخير. ما عنده لا لون ما تسمع نسمة، لا ريحة مرات ما عنده تحذير. إلا قمت بيه يهدي لك خدمة ويوفر عنك الحطب دخان كثير. وإذا جاك الضيف يوجد بالعزمة، والبرمة وكسكاسها طعم وخير. يحمر وجهك بيه تتعلم حكمة، بالروبيني كي تدور راه يسير. والكهرباء خيرها نعمة ونقمة ومزينها في الليل تحلى للتقصير. نعمتها في الصيف ثلاجة رحمة، وماها طيب كي اللي شرب من بير. والبراد الزين عالي بالهمة، ومصرك بجاب الهوى قبل التقدير. في ذك عالة أرقام بهم يسمى، بلا ما تكلم وين درت به يدير. في 25 متوسط ديما، وحافظ عنه ما يكثر في التبذير. والغسالة مع الكوشة للخدمة، والتلفاز وميكرو مولا تدبير. والهاتف معروف واجد للكلمة تحدث فيه وفيه آلة للتصوير. تزقي الشجرة طول حتى في الظلمة، وهذه نعمة نروح ضركة للخطير. لدغتها كيما لفعة مسمومة، وبعد منها ما تروحش ليها خير. ما فيهاش الروح، ما فيهاش الروح منها معدومة، ويعرفها قال لي بعلم خبير. ما يطفيها تراب، ما يطفيها تراب، ما يطفيها ماء. ويا ويحلي حكمته لا وين تدير، لا وين يدير. ابدا من العداد واضبطها ديما، وصلح ذاك العطب تنال الخير، وصلح ذاك العطب تنال الخير. ما تامنش خيوط راها مردومة، وعليهم على الذراري نح الخير. تخدمها بيديك تبكي بندمة، وتسبب في موتهم تخسر الكثير. الشبكة وبريز بعدهم علمة، والمكتوبة كي تجي لا وين تدير. وعداد الغاز واعر يا كرمة، والسخان ومكرته مرعوب كبير. وجوانات صقار ما فيهن قيمة، وعاودهم والشك نحو تهنا خير. سمعنا أخبار عنك وسلامة، حاذر جيبك ما تسبب في التبذير. كل آخر يعيش قدو يا كرمة، والدنيا فيها القاني والفقير. نختم بالرسول شفيع الأمة، وصلى الله عليك يا طه البشير. خيار الدين اللي نصح نفسه والغير، قويني معروف جايب ذي الكلمة. خيار الدين اللي نصح نفسه والغير، خيار الدين اللي نصح نفسه والغير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.